السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد على القناة. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال. قضية اليوم على مقتل واحد البنت اللي يلاه في بداية العشرينات، كانت معروفة بالجمال ديالها في المنطقة فين كتسكن. تقتلات بواحد الطريقة بشعة ومغدورة من الفوق. فشكون هو اللي قتلها وكيفاش تحل اللغز ديال هاد الجريمة؟ هادشي اللي غادي نعرفو في القضية ديال اليوم. فبلا ما نطول عليكم يلا نبداو. جريمة اليوم وقعت في عام 2009، وقصتنا كتبدا في واحد الحي شعبي من مدينة الدار البيضاء. كانت كتعيش واحد العائلة اللي كتكون من الأم والأب، وعندهم جوج الوليدات، بنت هي الصغيرة والولد هو الكبير. البنت سميتها ليلى وهي بطلة قصة اليوم. العائلة ديالها كانوا ما في حالهمش، والدار فين كانوا ساكنين كانوا كارينها من التسعينات بواحد الثمن اللي رمزي. وكيف ما كتعرفوا في التسعينات كان الكرا رخيص بزاف في المغرب، والثمن باش كانوا كاريين الدار هي 400 درهم. ليلى ما كانوش عندها طموح واحلام انها تكمل القرايه ديالها، بمعنى اصح ما كانتش معمره راسها نهائيا بالقرايه. ملي وصلت للتاسعه خرجت من المدرسه وجلست في دارهم. فاش وصلت 17 عام دخلت لواحد الوزين ديال الكونفيتور وبدات كتخدم فيه باش تعاون العائله ديالها. وحتى الاخ ديالها الكبير سافر لمدينه اكادير باش يعاون الاب ديالو اللي كان كيخدم في واحد الكروسه اللي كيدفعها بين الدروب، وكياخد داكشي القديم من عند الناس كيساومهم فيه وكيعاودو في البيع. يعني الربح ديالو كان قليل بزاف، يا ربي حتى كيلقى ما يوكل ويشرب وليداتو. ليلى كانت معروفة بالجمال ديالها في المنطقة ديالهم، يعني اللي شافها كيتبهر بالجمال ديالها، وكانوا كيجيو فيها دائما الخطاب، ولكن ما كتقبلش لأنها كانت في علاقة مع واحد الولد من الدرب ديالهم، وكانوا متعلقين ببعضياتهم بزاف ومواعدين بعضياتهم بأنهم غيتحداو عائلاتهم ويتزوجوا بجوج. ليلى باها وخوها ما خلاو كيف داروا ليها، عطاوها الحصى، حبسوها في الدار، ما خلاو حتى شي حل وما داروش معاها والو، ما بغاتش تفرق عليه. وكانت كتقول لهم هو مستعد انه من دابا يخطبني، ولكن نتوما اللي ما باغينش. هاد السيد سميتو احمد، كان كيسكن في نفس الدرب فين كانت كتسكن ليلى، بيناتهم غير 200 متر. علاقة الحب اللي بيناتهم بدات ملي كانت كتقرا هي في الاعدادي، وحتى هو في هذيك الساعات كان كيقرا في الثانوي. يعني الفرق ديال السن بيناتهم كان تقريبا 3 سنوات. احمد عائلته كانوا متعلقين به بزاف ورابطين به الاحلام ديالهم، كانوا كيتمناو انهم يشوفوا شي موظف كبير اللي يعاونهم على الزمان ويفتخروا به، خصوصا انه كان كيقرا مزيان ومديها في قرايته. والديه كانوا ما فحالهمش، الوضعيه الماديه ديالهم كانت صعيبه بزاف، ومقاتلين على قبله باش يقريوه ويوفروا ليه كاع داكشي اللي خاصو. ملي عرفوا العلاقه ديالو مع ليلى ما عجبهمش الحال، قالوا ليه انت ما عندكش وهي ما عندهاش، كيفاش بغيتو ديروا لهذا الزواج؟ يعني من الاحسن انكم تفرقوا على بعضياتكم، كل واحد فيكم يدير مستقبله، وهذيك الساعات اللي بغيتو تكملوا مع بعضياتكم ما كاين حتى شي مشكل. لكن احمد رفض وما بغاش، وقال لهم بان ليلى كيتقدموا ليها الناس بزاف، وبانه الا ما مشاش هو باش يخطبها راه غادا تضيع عليه من يديه. احمد بدا كيفكر وقال مع راسو الا كملت قرايتي ليلى غدا عليا من ايديا، يعني الحل الوحيد اللي عندي هو انني نخرج من القرايه ونبدا نقلب على شي خدمه اللي نقدر انني نجمع بها شويه الفلوس باش نتزوج بها. فعلا داكشي اللي كان. والديه بقى فيهم الحال وتفقسوا عليه بزاف، ولكن ما عندهمش شي حل اخر. المهم احمد لقى خدمه في واحد الشركه في نواحي مدينه كازا، خدم فيها حارس ليلي، والصالير ديالو كان ضعيف بزاف، يعني صعيب انه يحل به دار. نفس الشيء بالنسبة ليها، كانت خدامة بدراعها ومعولة على راسها، والصالير ديالها حتى هي كان ضعيف، خصوصا انهم كانوا تابعينهم مسؤوليات. ليلى كان خاصها تعاون والديها وتصرف عليهم، ونفس الشيء بالنسبة لأحمد اللي كانوا عائلته معولين عليه، يعني الصالير ديالهم قليل وماشي حتى كامل ديالهم. المهم قدام هاد التحديات كاملة قرروا انهم يغمضوا عينيهم ويتبعوا طريق الحب. ام ليلى كانوا عندها احلام كثيرة في بنتها، كانت كتمنى انها تزوج بشي مهاجر مغربي في برا، او شي واحد لاباس عليه اللي غيعتقها هي وياهم من الفقر اللي كيعيشوه. وملي عرفت ان بنتها في علاقه مع احمد ما خلات ما دارت باش تفرقها معاه، ولكن والو.
من غير قضيه انه يعني ما كانش كيتخلص مزيان. الام ديالها كانت كتقول لها بانها ما مرتاحاش ليه، وبان الام ديالو صعيبه بزاف، خصوصا ان احمد كان هو الولد الوحيد عند والديه، وكان كيقدر ماماه من عينيها، وكانت كتشوف فيه هو اللي غيحقق ليها احلامها. الام ديال ليلى كتقول بانها ملي كتلاقى مع الام ديال احمد في السوق كتشوف فيها بواحد الطريقه ماشي هي هذيك، وكتقول لها بان بنتك هي اللي خطفت ليا ولدي ودمرات ليه مستقبله، وبسببها خرج من قرايته. يعني العلاقه ما بين الامهات كانت ماشي هي هذيك. الام ديال ليلى قالت ليها بان عمتها الجاره ديالهم باغا تزوج ولدها، وبانها وراتها الصوره ديال ليلى وعجباتها بزاف، وحتى الابن ديالها ملي شاف الصوره ديال ليلى عجباتو. هاد الشاب عنده 35 عام، خدام في ألمانيا، والوضعية المادية ديالو مزيانة. عمتها كتقول بأن الأم ديالو الله يعمرها دار، والسيد على خلق ودين، وبأنه ملي غيتزوج بليلى غيديها معاه، يعني ما غيخليهاش في المغرب. الأم ديالها ملي سمعت هاد الهضرة فرحات بزاف، فاش عرضات هاد الفكرة على بنتها ما بغاتش، وقالت ليها بأنه إلا مشات جا عندهم الدار غتشوه بهم وغتفضحهم. فالام ديالها تجاهلاتها وعيطات على باها وخوها اللي وكلوها ليها مزيان وهضروا معاها، وقالت لهم صافي ما يكون غير خاطركم. ولكن في دماغها كانت كتخطط لحاجات اخرين. الام ديالها ملي عرفات انها قبلات وخا تحت الضغط فرحات بزاف، بدات كتوجد لها داك النهار، تسلفات وتكلفات وعيطات على العمه ديال ليلى اللي هي اخت الزوج ديالها، وعلى واحد جارتهم باش يعاونوها تصايب الحلوى وتوجد لهم النصيب ديال هذاك النهار. وراكم عارفين الكرم ديال المغاربه في مناسبات بحال هادي. وجدات لبنتها واحد القفطان باش تلبسو بمناسبه انها تشوف الناس، وجدات كل شيء، يعني قومات النهار على حقه وطريقه. جاو الناس والدي الليله فرحوا بهم ورحبوا بهم. دخلت الام عند بنتها لقاتها مازال لابسه بيجامتها، قالت لها اش كتسناي؟ لبسي حوايجك باش تخرجي عند الناس يشوفوك ويتعرفوا عليك وحتى انت تعرفي عليهم، وانا بنتي متاكده بانه الا شفتيه غادي يعجبك. دري مازال صغير ومهلي في راسو ولابس زوين، اعطيه فرصه. المهم ليلى قالت لهم ها واخا صافي غير سيري، انا غنلبس حوايجي وغنخرج عندكم، كوني هانيه. دازت واحد نص ساعه، البنت خرجات بيجامتها حالتها حاله عند الناس. شافت في الولد وقالت لي شوف ولد الناس، انا على علاقه مع واحد السيد سنين هادي، وبو خويا وكلوها ليا مزيان باش نخرج عندك ونهضر معاك، وانا راني ما باغاش نتزوج بيك. السيد شد في ايد ديال مو والخاله ديالو وخرج في حالاته، ما عاودش زاد معاهم الهضره نهائيا. باها وامها مساكن مرضاوش وتمناو الارض تشق وتبلعهم في هذيك اللحظه، لان بنتهم مرمدات ليهم بوجههم قدام الناس. من بعد ما خرجوا الناس باها وخوها شدوها وشتفوا عليها مزيان وهي كتغوت، الجيران كاملين جابوا خبارهم. امها مسكينه ولات كتفك فيها لان العصا اللي كانوا كيعطيوها خايبه بزاف. باها قال ليها على هاد العكس وعلى هاد الشوهه اللي درتي لينا ما عمر هذاك احمد ما غادي تزوجي به. ليلى ما بقاتش كتخرج هي واحمد، ما بقاوش كيتلاقاو مع بعضياتهم نهائيا، لان باها كان ضارب عليها العصا وموصي حتى الدراري ديال الدرب باش يراقبوها. في هاد الفتره ليلى صحتها رجعت للور بزاف وما بقاتش كتاكل، ما بقاش عندها الخاطر، ما بقاتش كتهضر مع والديها. وخا هادشي كامل كانت مازال متفقه هي وحمد على اساس انه ملي غيجمع شويه الفلوس ويوجد راسو باش يدير العرس غيجي لدارهم باش يتقدم ليها. حتى لواحد النهار ليلى قالت لماماها شوفي انا الا ما تزوجتش بحمد غادا ننتحر. فالام ديالها ملي سمعت هاد الهضره خافت على بنتها، خصوصا ملي لاحظت بانها ما بقاتش كتاكل، ما بقاتش نشيطه كيف ما كانت. هضرت مع باها وقالت ليه بان هاد البنت غادا غير تعذبهم، واللهم يزوجوها في الحلال ولا تولي هي وياه دايرين شي كارثه. المهم قنعاتو بالطريقه ديالها، لانه ليلى بوالديها او لا بلا بهم كانت غتزوج به. الاب ديالها اقتنع وقال ليها صافي يجيو للدار نهضروا معاهم وندوزوا الكلمه. وفعلا داكشي اللي كان، جاو تقدموا ليها والديها وافقوا وحتى هي وافقات، وكان هذا هو اسعد نهار في حياتها. ما بين الفترة ديال الخطوبة والفترة ديال العرس داروا غير شهر، يعني جاو خطبوها ومن بعد شهر داروا تكاتيبة والعرس في نفس الوقت. أحمد بحكم أنه ما كانش عنده باش يكري، ففي الدار ديال والديه بنا واحد البيت في السطاح، وحدا هذاك البيت كانت واحد العشة اللي مغطية بالقصدير كيحطوا فيها هذاك الشي ديالهم، لأن البيت كان صغير بزاف. ليلى كان من الشروط ديالها أنها ما تخرجش من الخدمة ديالها، لأنه بها كتصرف على راسها وكتعاون والديها،
ولانها كانت عارفه بان الصالير ديالو ضعيف بزاف، يا ربي حتى يعاون به والديه ويصرف على الدار، وبانها كل ليله السبت تبات مع الام ديالها، بحكم ان خوها في مدينه اكادير فامها وباها كاينين وحدهم. فهي قالت ليه بانها كل سبت غتمشي عند ماماها تعاونها في الميناج وتونسها وتمشي هي وياها للحمام وتبات معاها. واحمد قبل على هاد الشروط ديالها كاملين. بدات الحياه الزوجيه ديالهم اللي كانت كلها سعاده. ليلى فعلا ما كانتش مفاهمه مع الام ديالو، ولكن بحكم انها كانت كتضل خدامه نهار كامل ونهار السبت كتمشي عند ماماها، فما كانوش كيتواصلوا بزاف، يعني المشاكل بيناتهم ما كانتش كثيره، وقدرات انها تعيش معاها. دا الشهر الاول ديال الزواج كلشي كان مزيان، ولكن في الشهر الثاني ليلى بدات كتلاحظ بان المعامله ديال احمد معاها بحال اللي بدات كتبدل، ولا كيطلب منها انها تخرج من الخدمه ديالها، وتيقول ليها بانه ما كاين لاش تخدم، هو غيوفر ليها اي حاجه خصاتها. فهنا قالت ليه بانها النهار الاول شرطات عليه بلي ما عمرها ما تفرط في خدمتها، وخا هادشي كامل هو ما بغاش يتنازل على هاد الفكره، ولاو كيهضروا في هاد الموضوع كل نهار، لدرجه انه جبد المشاكل بيناتهم، خصوصا انها كانت دائما كتسولو وكتقول لي شنو السبب اللي كيخليك تطلب مني انني نخرج من خدمتي، وهنا ما كانش كيجاوبها، يعني ما كانش عنده مبرر مقنع نهائيا. وقال ليها بانه في هذيك الليله ديال السبت ما بقاش تمشي تبات مع ماماها لانه ما عندها حتى شي منطق، وهي مرا مزوجه وما خاصهاش كل شويه تبقى غادا لدارهم، مع العلم انها النهار الاول شرطات عليه هذا الشيء. ولكن ليلى ما قبلاتش على هذا الشيء وبقات مستمره في الخدمه ديالها، وفي كل سبت كتمشي عند ماماها. الغيره ديال احمد ولات مرضيه، ما بقاش كيحملها تخرج اولا تشوف الناس اولا تتلاقى معاهم، ما بقاش كيبغيها تمشي عند الام ديالها بحكم انهم كيجيب عندهم ولاد العائله، يعني ما بقاش كيثيق فيها ولا كيشك، لدرجه انه ولا كيراقبها مره وكيسول عليها، ولكن ما حصل عليها حتى شي حاجه. دازت 5 شهور على الزواج ديالهم اللي ولاو فيها مشاكل ودائما نقاشات بيناتهم، وخا هادشي كامل كانت كتصبر وكتجاهل الغيره ديالو وكتقول بان هادشي كامل بدافع الحب. حتى لواحد النهار وقال ليها وجدي لي الصاك ديالي راني باغي نمشي للحمام. وفي هذاك النهار كانت لعبه الرجا والوداد، مع العلم ان احمد كان ودادي ومستحيل انه يفلت شي ماتش ديالهم. المهم ليلى وجدت لي الصاك ديالو، مشى للحمام، من بعد ما سالا جا للدار، طلع للبيت ديالو، حلو، وهنا كيتفاجأ بان الزوجه ديالو مقتوله ومذبوحه من الوريد للوريد وغارقه في الدمعيات ديالها. بدا كيغوت بواحد الطريقه هستيريه، تجمعوا عليه الجيران ووالديه والناس ديال الحومه كاملين. الحاله ديالو كانت خايبه بزاف، وعاد زيد الناس كانوا عارفين العلاقه ديالو مع ليلى كيفاش كانت. جاو البوليس مسرح الجريمه، خداو صور الجثه من كاع الجوانب، خداو الادله اللي كتواجد في مسرح الجريمه وصيفطوا الجثه للتشريح الطبي. احمد ما قدروش يهضروا معاه او يسولوه او يحقوا معاه، لان الحاله ديالو كانت خايبه بزاف، وبقاو غير كيبردوا فيه. فسولوا الام والاب ديالو شكون جا عندهم من بعد ما خرج حمد الحمام، قالوا لهم بانه حتى واحد ما جا عندهم اولا دق عليهم في باب الدار، وغالبا اللي ارتكب هذه الجريمه نقز السور ديال السطاح بحكم انه ما كانش عالي بزاف. ملي الحاله ديالو تحسنات وبرد شي شويه بداو كيسولوا فيه اشنو وقع بالضبط في هذاك النهار. قال لهم بانه خدم في الليل، ملي فاق في الصباح هي خرجت للخدمه وجات في العشيه. من بعد ما جات طلب منها انها تجمع ليه الصاك ديالو باش يمشي للحمام. خرج للحمام وملي جا لقاها مقتوله في البيت ديالها، هادشي اللي عارف فقط. فالبوليس ما قدروا ياخذوا من عنده حتى شي معلومه اخرى، وهنا بداو كيسولوا في الام ديالها. قالت لهم بانهم فعلا كانوا كيبغيو بعضياتهم، ولكن العلاقه ديالهم مؤخرا ضربت بزاف، وبان ليلى كتقول لها بان احمد ولا كيغير عليها بزاف وغير حاضيها وكيقول لها خرجي من خدمتك، علاش كتمشي تباتي عند ماماك، ما تسلميش على ولاد خوالك، يعني ولا كيبالغ في الغيره ديالو معاها. البوليس ملي سمعوا هذا الشيء دارت لهم الطن في راسهم وبداو كيشكوا فيه. سولوه قالوا ليه كيفاش كانت العلاقه ديالك مع ليلى، واش كانوا بيناتكم شي مشاكل، واش كانوا بيناتكم شي اضطرابات مؤخرا. فهنا كيقول لهم بانه ما عمرهم ما كانوا بيناتهم شي مشاكل، وبان الجيران كلهم عارفين القصه الغراميه اللي عاشوها قبل من الزواج، وبانه مهتم بها وكيبغيها وما عمره ما قلقها او لا خسر لها خاطرها، يعني نفى نهائيا بانه يقدر يكون بيناتهم شي مشكل. مع العلم ان اي كوبل يقدروا يوقعوا بيناتهم نقاشات ويقدروا ما يتفاهموش في بزاف د الحوايج، وهذه شي حاجه اللي طبيعيه. المهم البوليس بداو كيشكوا فيه واعتبروه هو المشتبه به رقم واحد، وهنا قرروا انهم يرجعوا للدار
باش يعاودوا يديروا التفتيش لعل وعسى يلقاو أداة الجريمة. ونسيت ما قلتش لكم بأن البوليس ملي جاو لقاو البلاكار ديالهم كامل مخبي في الأرض، يعني كانوا كيشكوا بأن الجريمة عندها علاقة بالسرقة. وسولوا أحمد أشنو تسرق من البيت، قال لهم بأنه تسرق الخاتم والبراسلي ديالها والتليفون ديالها وواحد 1000 درهم. البوليس فاش جاو أول مرة داروا غير إجراء روتيني ديال فحص مسرح الجريمة، مع العلم أنه ما كانش هو المشتبه به رقم واحد في هذه القضية، ولكن دابا رجعوا باش يديروا التفتيش على أساس أنه المشتبه به رقم واحد. كنت قلت لكم بأنه واحد البيت حدا البيت ديالهم اللي كان مغطي بالقصدير، وبأنه كيحطوا فيه داكشي اللي ما كيستعملوش في الدار، كيحطوا فيه الطحين، كيحطوا فيه بزاف الأغراض آخرين. البوليس في أول مرة جاو غير قلبوه يعني تقلاب سطحي ومشاو في حالهم، ولكن في هاد المرة غاديين يقلبوه مزيان، لأن بيت النعاس ما لقاو فيه حتى شي حاجة. قلبوها مزيان ولكن ما لقاو فيها حتى شي حاجة. واحد البوليسي جر الباب وشاف اشنو كاين من وراه، مع العلم ان الباب ديالها كان دائما محلول، يعني ما جاتهمش في بالهم انهم يشوفوا اشنو كاين من وراء هذاك الباب. من بعد ما جار الباب لقى بانه في واحد الجهه من الحيط كاينه واحد الياجوره مهرسه، يعني غير نصف ديال الياجوره. فاش جرها لقى من وراها واحد الميكا عامره بالتراب، حيدها ولاحها في الارض، ومن وراها لقى واحد الشال مكلك ما فيه شي حاجه، يعني وسط منه شي حاجه. ملي جرو لقى بان داك الشال ديال الراس فيه الدم، وفي الوسط من ديالو كاين موس، وهو باش ترتكبات غالبا هاد الجريمه. من بعد ما لقاو البوليس هاد الدليل واجهوه، قال لهم بانه هو اللي ارتكب هاد الجريمه لحقاش حصل وما بقى عنده فين يهرب. صيفطوا الموس وهذاك الشال للخبره باش يشوفوا واش الدم اللي فيه كيطابق الدم ديال الضحيه، وبداو معاه التحقيق وبدا كيعاود ليهم القصه كيفاش وقعات بالضبط. اول حاجه سولوا عليها البوليس هو الدافع اللي خلاه يرتكب هذه الجريمه، قال لهم بانها كانت كتخونو. فالبوليس قالوا ليه واش عندك ما يثبت، واش عمرك ما حصلتي عليها شي حاجه؟ قال لهم بانه ما عمره ما حصل شي حاجه، ولكن هو متاكد بانها كتخونو. سولوا اشنو وقع في النهار اللي وقعت فيه الجريمه، قال لهم بانه في النهار اللي وقعت فيه الجريمه جات من الخدمه في العشيه، تكات ونعسات، وبأنه كان مخطط أنه يقتلها من قبل. من بعد ما نعسات هز الموس وطعنها في كرشها. في هذيك اللحظة حلات عينيها وشافت فيه وهي مصدومة، بغات تغوت ولكن ما قدراتش. زاد كمل عليها وذبحها من الوريد للوريد، بلا رحمة بلا شفاقة. خدا الموس ولواه في الشال ديالها وخشاه في هذيك الحفرة اللي كاينة في هذاك البيت اللي مغطى بالقصدير. هز الساك ديالو ومشى للحمام في الوقت فين كانت لاعبة الرجا والوداد الماتش ديالهم. وهكذا وقعت الجريمة. والطريقة باش كان كيعاود على الجريمة ديالو كان ما نادمش نهائيا، وكيقول لهم هي خانتني وكتستاهل انني نقتلها. الناس اللي خدامين مع ليلى كيقولوا بانها الله يعمرها دار، ما عمرهم ما شافوا عليها شي حاجة. بنت داخلة سوق راسها، كتدخل كتخدم خدمتها مع البنات وكتخرج في حالها. امها كتقول بانها ملي كانت كتجي عندها في ليله السبت كانوا كيمشيو هي وياها للحمام وكيجمعوا الدار وكيجلسوا يتفرجوا مجموعين، وهذا الشيء بالشهاده ديال الجيران ديال الام ديالها اللي كيقولوا بانها ملي كتدخل عند امها كتخرج هي وياها وكتدخل هي وياها. يعني السيده ما كانش كتخونو وما عمرو ما حصل عليها شي حاجه. الشهادات ديال الجيران وديال العائله ديالهم وكل شيء كيقول بان داك البنت كانت الله يعمرها دار، يعني قتلها ظلما وعدوانا بسبب الغيرة المرضية ديالو اللي ما بينهاش ليها نهائيا. يعني ما كانش عارفة بأنه كيشك باللي راها كتخونو، كان كيبين ليها بأنه غير كيغير عليها، ولكن هو في قلبه كانوا حوايج آخرين. داروا إعادة تمثيل الجريمة قدام والديها اللي كانوا في واحد الحالة ربي اللي عالم بها. تقدم للمحاكمة وتخيلوا معايا أنه قال لهم كتستاهل هذاك الشيء اللي درتو فيها، ولو أنه تعطاتني فرصة أخرى نفس الشيء كنت غادي نديرو. يعني ما نادمش نهائيا على الجريمة اللي ارتكب في حقها، وخا كاع الناس كيقولوا بأن البنت ما عمرهم ما شافوا عليها شي حاجة. تحكم عليه بالإعدام. القضية ديالنا هنا تسالات، وتخيلوا معايا أنهم سنين وهما مقاتلين باش يتزوجوا بعضياتهم، ونهار تزوجوا كمل معاها 5 شهور وقتلها. هادشي كامل بسبب أفكار اللي كانت كتجي في راسو، وبقى كيغديها وكيكبر فيها حتى ولات وسواس ومرض، لأنه إنسان طبيعي مستحيل يرتكب جريمة بشعة بحال هادي في حق واحد الإنسانة اللي كان كيبغيها وتقاتل باش يتزوج بها.
فبلا ما نطول عليكم، نتلاقاو في الفيديو الجاي وانتم في أحسن الأحوال، وأستودعكم لله الذي لا